عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. وما قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمه والشان اللي يصلكم كل ما هو جديد وحصري. خبرنا لنا اليوم على بشرى عقبي اللي راهي تمد نصائح للامهات كي يدخلوا ولادهم للحضانه، لانه هي وليدها انس دخلاته للحضانه. شاهدوا الفيديو. كم ورد، comment ça va؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الحال راهو هايل. انا قلت لكم هذوك 3 ايام جوزتهم tournage، vraiment vraiment خرجوا لي من العينين، mais الحمد لله ça s'est très bien passé. Bon، البارح قلت لكم نخليها لكم surprise، apparemment c'est plus une surprise، donc ça veut dire شوية هكا نحط لكم les photos تاع ال tournage اللي كان عندي الاول. Deuxième، c'était un podcast هايل بزاف بزاف، راح ينفع بزاف بزاف les mamans. C'est un podcast اللي درناه مع مول فيكس. En tout cas كي يوجد المونتاج et tout نهضروا لكم عليه. C'est tout، c'est tout. Sinon انا دركا راني طالعه، راني خارجه نجيب les enfants. Même انس قلت لكم درتو في la crèche، mais راني نحطو une demi-journée، يديه علاء ومن بعد انا نروح نجيبو مع خواتاتو. كي يخرجوا خواتاتو تما. En tout cas والف الحمد لله، parce que في la même école حطيتو في la Majorelle، وشنو عندهم une crèche ما شاء الله. Donc يروحوا يكملوا يلعبوا معاه et tout، باش على بالكم كي يكون هكا صغير كيما انوسه لازم كي تدوه عند انسان جديد تقعدوا شوية مع هذاك الانسان، donc لازم يشوف بلي نتوما تعرفوا هذاك الانسان. Donc انا النهار الاول كي ديتو قعدت معاه شويه، deuxième jour قعد مع علاء شويه، mais خواتاتو دائما كي يخرجوا 4 heures يطلعوا عنده. Donc ça fait une heure هكا كي يطلعوا عنده يقعدوا معاه، راهم يلعبوا معاه مع هذوك. En plus la crèche ما فيهاش كاع بزاف les enfants، c'est très calme، هايله. Donc راهم يلعبوا معاه et tout، donc والف تمتم parce que خواتاتو قراب ليه، parce que الحق les dames اللي تما هايلين تاني بزاف. هذه هي. دوك نروح نجيبهم ونشوف واش راح نديرو عشاء. انا ولا غير خممت، قلت واخا ندير طعام وما نعرف، parce que انا داري كل واحد لي من يميل. شهد مثلا ما تاكلش طعام، mais bon décidé هذاك النهار نعود ندير وهي دبر راسها، c'est à elle de s'adapter، voilà. Les filles، تفكرت les filles ولا les garçons ولا.